كيبان لي على بولاتي، غدا غسل الصباح براسي. دخلوا الحرام مزيان، قال لي الشرجم. ربي العلي يا سيدي يا العلي العلو، ريب الحيوط سيدي وبنها المظلوم. الله يعفو ويتوب موالي، الله يعفو ويتوب. رابلاني بلا زماني، رابلاني بلا، راني ما مسلم سيدي ما نقطع رجال. الله يعفو ويتوب موالي، الله يعفو ويتوب. سالوا المكتوب سيدي واش منو الهروب، سالوا المكتوب سيدي كيف منو الهروب. الله يعفو ويتوب موالي، الله يعفو ويتوب. اعطوني الحمى، حمى عن سيدي، سيدي ما يرضاشي. اللهم بك اترق حولي، حولي ما يغني، غني غير الله، الله الفوقاني والعبد التحتاني. دبانة كتشطح والقنفذ كيردع. أنا اللومالي والقب الصالي والدولة خوالي، اعطوني الحمى، حمى عن سيدي، سيدي ما يرضاشي. اللهم بك اترق حولي. أنا اللومالي والقب الصالي والدولة خوالي، اعطوني الحمى، حمى عن سيدي، سيدي ما يرضاشي. اللهم بك اترق حولي، حولي ما يغني، يغني غير الله، الله الفقاني. فين مشيتي؟ يلا تلقي راسك وجدي الميدان. ايوا السلام عليكم. عيشة، اجي ردي بالك مع هاد القفة اللي يتحرقوا. جرب المجمر حداك. قلبي يتحرق. الوالدة. يعني كرطة. كاين شي غدا الوالده؟ كلشي موجود اوليدي، نوضي بنتي، بسم الله. الله. ارا يا الوالده، كيف بقيتي؟ يعني على مولدك شات عليها الصحة. الروماتيز قتلني يا وليدي. الحمد لله وليدي اللي بقيت بالحياة حتى شفتكم كلها في رحيبتي، ونطلب من الله نبقى عايشة حتى نربي وليدات وليداتي. امين الوليدة، امين. عايشة، عاشي خالتك جات. نزل هاد العوادة بنتي وغسل طرفك وبدل عليك، وراه خالتك جات خطبت مسي محمد، ودابا كنا بنتي بعقلك ورزينا الله يرضى عليك. شفتي خوك اليوم؟ لا، قلت قاصد الدار. هادي 6 ايام ما شفته. راه مشغول بالبني ديال القهوة. ايوا لا مشغول، الله يعاونو. ومراته؟ الله يهديك انتيا. كيف كنا في مغسلة الأشع قالت لي خالتي وجدي الصينية حيت صاحبتي غادي تشوفها، خليتهم حتى نعسوا. 6 6 6. مشيتي عايشة، عايشة، عايشة. والله ما تقولي ساكنة عندنا في الحوم. ايوا يا راسي لا والو. ولا ولا ولا. والله. ديالي كي دايرة مسكينه؟ لاباس عليك؟ برات. كي دايرة؟ لاباس الله. وما حشمتي يا جارتي. القهوة والحليب والتمر اللي جيتي عندنا من راس الدرب. والله الا عيب عليك. الله يهديك. يا الشيطان ماذا عند السكر؟ ايوا انت مولات الخير يا لا والله الا جارتي. حشومه عند جارتي. هادشي بيناتنا. ويلي ويلي عجبك. كلشي. لا لا لا. امبرا كي دايرين وكي دايرين وليدك بعدا مسكين اش اخبار؟ احيا انا هذاك الولد هو اللي مشيبني. ما فيا الجيران. ايوا صاحبتي اش غادي نقول لك؟ ما كاين ما نخبي عليك. كلشي منك انت، اسمحي لي. لا انا شنو دار؟ ايوا صاحبتي اش غادي نقول لك؟ انت اللي ما عرفتيش تربي ولدك، انت اللي كطيحي بيه قدام قرانك. شوف انا تبارك الله كيفاش كان نكبر بوليداتي قدام الناس والله يرضي عليهم. اختي اش بغيتيني ندير انا؟ انا درت جهدي، خذ ما عطاك الله المربي من عند ربي. الترابي من الصغر مزيانه. شوفي غير مرات ولدك اش عامله فيك، نهار كامل نتوما خايبين شدي يوقف عليك. شوف انا وليداتي تبارك الله عريساتهم مهليين فيا وموقريني وموقره راسي. اختي انت عندك الزهر، وحده ما ساكناش معاك وحده بنت اختك راه ماشي بعيدة عليك. واخا الحبيبة بزاف عليك، ويلي غادا تموتي. نوضي نوضي بنيتي جيبي لي المقراج. الله يهديهم عليك. هاك. بارك. Segovia. Sí, Oye, pues el mío no. El mío está viniendo ahora temprano, ¿sabes? ¿Será que como le he leído la cartilla? هادشي اللي تبيني. سعدي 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 بنتي صبحات لي يا رورا، سعدي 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 يا حبيبتي، سعدي سعدي يا خويتي، سعدي يا بنتي، سعدي سعدي يا رورا. ودابا مولتي غادا تذوقي من هادشي كله. وقفي هنا دابا. تبارك الله بنيتي حبيبتي صبحات ليا مرا مكموله، وغادي غير تفوتك محسوفة الشهر. ندي بنتي للحمام ونجبع حبابات الله ونديرو حفيله وتبداي تنعسي حدا راجلك، متبقايش تنعسي حداه، فهمتيني؟ وكلوا. ايوا دابا ما يفوت العام ان شاء الله حتى تولدينا وليد زوين، واخا؟ يا ربي دار خير اللي صوبنا حليوات. غادي نمشيو دابا نكملوهم باش الا جاو حبابات الله يعاونونا غادي نصيبو نعطيهم باش يدوزو اتاي، واخا؟ وي. اخباركم؟ لاله مليكة صيفطت ليها الصباح مع البنت، قالت لك عندها العرس ديال بنتها من دابا 15 يوم. مبارك مسعد. وفوقاش عندهم الملاك؟ حتى انت راه ما غيديروا ملاك، الراجل لاباس عليه من الدار البيضاء. مو شافت البنت هادي واحد الشهر في العرس بنت خالتها. 15 يوم من بعد جاو خطبوها وغيديروا عرس وملاك. ومالهم على هاد الزربه؟ غادي يتسناو، ما عندهم ما يوجدوا. باز يا لاله للناس، انا بعدا ما كنتش نصيفط بنتي عند الناس بعاد وما كنعرفهمش. لا سولو عليه. هكذا وقعت لاله خدوش مسكينه اللي طاحت في كاش المجوج ب5 ديال الدراري. الله يبقى الستر، طمع وما يدير. حبيبه وجرحتيني، جرحتيني قلبي يا الحبيبة وجرحتيني، جرحتيني قلبي، دعوة بك ربي يا الحبيبة جرحتيني. خاطر ما كوني باقي ما دارت كبرنا. ولا ما تخليش تولي دابا راه ما توليش مع السي مريض. لا ما تنوضي غنمشي. شعرك دابا تمشط مزيان، وغادي تمشي تاخدي الصنف الماء ديال الماء نقي، فهمتي؟ غادي تغسلي 3 المرات، تغسلي 3 المرات فمك 3 المرات، وطلعي يديك على راسك وترديه وشهدي، تعاود تغسلي يديك بهذا الشكل هكا، تاع هنا يديك هكا واليسرى هكاك، فهمتي؟ وتغسلي صرتك 7 المرات، صنطي مزيان، ومن بعد تغسلي الجنب اليمين هو الاول والجنب اليسار هو الاخر، وبهذا الشيء كله غادي تكوني موضيه، فهمتي؟ هاكي. صحتك يا حبيبي، الحمام سخون بزاف. خالتي واخا بنيتي. نفسك. كلمة هذا. صافي. بنتك هادية؟ لا الحبيبة بنت اختي، غادا نروحها عروسه اليوم ان شاء الله. الله يكمل عليك. الله يخليك. من الحال. يعطيك الخير، جاك الخير يا الحبيبة. خذي مني. خالتي تشرب منادة؟ لا مونتي انا ما عزيزش عليا داكشي نفسه. دابا بنيتي ساعة في خالتك، خالتك هي بحال يمك. والحمد لله اللي صدقتي في يد خالتك، غادي تهلا فيك وغادي يكسيوك مليح وغادي تعيش معاهم عيشه مزيانه وغادي يهبطوك من المدينة ما تبقاش هنايا. والحمد لله الراجل عسكري وغادي تهلاو فيك، ما غيكون غير كلامك. ودابا الله يفرش لك برده بتاعك وبعقلك ورزينه، الله يفرش لك برده ويغطيك برده تمشي برده. هذا ديال سي مولاي اجلس. تبارك الله على مولاي السلطان والوزارة ديالو واهله وحبابه وصحابه وجيرانه. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. احنا غاديين، احنا غاديين. الزينة تبارك الله، الزينة ديالها عندها غزالة. يا زينة تبارك الله غزالة. العروسة ديك النهار غزالة عاود كانت. ما راجلك جا غزالة عيشة والله. حتى بنتي طالعة. ولا كمل عليهم بالخير. الله يجعل كلشي بخير. ربي امين يدعم مع بنيتكم. الله يكمل بالخير. امين. فايدة مع بنيتك. انا ما غاديش ومشيت للدار عند الراجل وجبت وليداتي. ربي يدوم لك، الله يجعلك مباركة مسعوده. الله يخليك يا جارتي. سلام سلام على رسول الله يا سيدنا محمد. Yeah. الله اكبر. تحية الله الزكاة الله الطيبة الله. السلام عليكم. السلام عليكم. خفتي مني؟ تعرفني؟ الناس جميع. Septembre 1953, midi 40. Tout est calme à Rabat au moment où le sultan du Maroc, monté sur son cheval blanc et entouré des membres du Makhzen, se rend à la prière traditionnelle du vendredi dans la mosquée des Touarga. Le cortège impérial est sur le point d'atteindre l'enceinte du Béchoir. C'est alors que fonce dans la foule une voiture dont le conducteur cherche à attenter à la vie du sultan. L'agresseur est abattu sur place. Vu de plus près, la même scène montre la présence d'esprit dont a fait preuve l'adjudant de la garde noire, King. Même réflexe des deux adversaires. Le coup de couteau et le coup de poing frappent comme l'éclair. Tandis que l'on porte secours à un blessé, un morsani du cortège, le sultan indemne poursuit sa route à pied. Le coup de couteau du fanatique a touché à l'épaule de sous-officier, et l'agresseur, Allal Ben Abdallah, vit blessé à mort non loin du cadavre. شحال نجيبو الغدا اليوم؟ دجاج؟ واخا خضرو بجباله ولا اش قلت يا عايشه؟ ديال البارح شتا في السوق ماشي حتى لتما، ماشي وقتهم هذا. ناخذ اللي يعجبك ولا جيب خيزو. شوف كيكونوا مزيان الدراري. بقاي مقابله الكتوب كذوب. لا تبارك الله خويا وليداتنا الكتوب. دودو تبارك الله كرماه. جيب البيض والطحين. شحال ديروا هاد البيض والطحين؟ ياك عاد شريتهم. النبي الحلوة هادي شتمني. الحلوة غادية جاية الفران، عمري ما ذقتها. وليدي ولا جاو الضياف العطومه تيحرفي حشومه. ضياف تتكونوا بعدا في الدار. على فين كنضلوا وليدي؟ كنضلوا شطح الصامبه مع السبانيول. والله يهديك على فعايلك. الله يهديك الوالد. والله يهديك انت وتحب فعايلك. خالتي خليني حاول. لا والله ما بقيتش كنعرف نشطح. وعلاش هادشي؟ هادي ملي تخرج راجلي من الحبس هادي 4 سنين. واش كديري دابا؟ انا خياطة. مزيان. ايوا بميتي نقول لكم دابا هذيك المراة راه ما تصلحش لينا. علاش مسكينه؟ عاودت في حياتها وراجلها مقبض في الحبس وخلى لها 5 الدراري ودابا مغيسه في المشاكل. عارفه بنيتي المرا بوحدها، الوليدات، الزمان مقبوض، هادشي كله عارفه، ولكن بنيتي راه كيقولوا عليها ماشي حتى الليل. ودابا الله يعطيك الرضا بنيتي، خلينا معاها الثقة، وخلينا دابا من مالك وسير جيب وليداتك راهم عند لاله زهيرو، وانا سايقاك للدار. وليدة ياك لاباس؟ تكلم. الوالدة علاش بغيتيها؟ أجركم الله في السي محمد خويا. كان عنده والو هاد الصباح. سكت ليها القلب، جينا نوصلو للسبيطار حتى خرجت الروح. حبيبي ولدي محمد، وانا بلا بك يا محمد كيكون، وانا ولادك عليا كثير يا محمد، وانا عشت بلا بك يا محمد، وانا عيني الكبيرة يا محمد، وانا العيشة بلا بك يا محمد، هاك عيني يا محمد، وياك انا عليك يا محمد، يا محمد، قوة إلا بالله مئة علم وعدد ما علم وزنة ما. ثلاثة الدراري صغار فيها الراجل، الراجل. سبحان الله، كل هاوي. بسم الله، حسنت كل الحي غادي كل قيمة غرب باش ما تجيش تبقى صايمة. لا حبيبة. امين. عايشة كل شويش. وخر مدو يدكم شحال تبقى صايمين من هكذا، هادشي جا من عند الله. بركة ربها عايشة كل اختي شويش. يا ربي ترحم ولدي وتنعم عليه وتجعل كل حبة من هالطعام نزل عليه بالرحمة والمغفرة. يا الله الله. قلت لكم هو هذاك الدار غتبقى لكم، الثمن غيجي بحق العيشة، السدس بحق الوالدة، هذا ما اقتضاه الله والشرع. يبقاو 5 ديال القسمات، 2 قسمات كل واحد في الدراري، وقسمة للبنية. خلى لكم محمد خويا شوية ديال الفلوس تقضيو حاجة بهم واحد شهرين ولا 3 شهور. اما العسكر الاسبانيول غنصيفطو لكم اجره شهرية، ماشي شي حاجة كبيرة. يقول الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الله العظيم. جيتي امي؟ هاي خلايا خالتي. حياني ابني خالتي. ليه عاد خرجتي الصباح هو دخل؟ شحال هادي ما تفكرنا. اش دايرة؟ لا على خاطر. حيدي جلالتك تعالي حدايا، عندي ما نقول لك. انا قال لك بنيتي عليه بغا يتكلف بوليدات خوه ويقريهم. عجبتي ما مولفش ليه. وبلاتي نكمل لك. عين هاد الشيطان اختي. غير قولي خالتي اش كاين؟ قال لك بغا يتزوج بك. ويلي خالتي ويلي، حمق ولا مالو؟ قال لك مشى عند واحد الفقيه فسر ليه بلي ما فيها حتى باس الا بغا يجمع شمل وليدات خوه وبأجر. ما يمكنش اخالتي، زهره مرتو بحال اختي. وبنتي راه يمكن عنده الحق داكشي اللي قال. حنا وليات والوليدات وحدانية معيشة غلات، حنا بوحدنا تتعرفي. تفضل نموت ولا يجي شريك على مراتو. نزول ما ناوياش نتزوج. شكون يبغيني بثلاثة دراري؟ شكون؟ شي زغبي بولادو ولا هذاك اللي كيتزوجوا اليوم ويطلقوا غدا. شوف خالتي، حط حطي راسك على راسي، تقابلي لي الدراري وانا نفتش على الخدمة. واخا خالتي؟ ولا انا عندي نمشي يا بني، هادي هي داري وانتم ماما وليداتي، وانا دابا كبرت وصغر عدد الخبز هانيه بيناتكم. كنخمم لك غانتي يا بنيتي اللي باقا صغيرة. قلت لك والله خالتي ما يفرح. فين نلقى بحال سي محمد الله يرحمه فيه؟ ارحم وليدي ولا حبيبي. جيت نشوف واش كلشي بخير. مازال غير الزيت ندوزو على الغبرة. يا مزيان، الله يعاون. سلام. الله يمسك بخير. ماما جاتني حلوة. بيتي. كل. مع من تلاقيتي في الزنقة؟ ها؟ انا غادي نطلع نصاوب واحد الكريب ديال اتاي. واخا. غادي تشرب معايا شي كاس؟ غنكمل نمشي. لا ما تعطلش. لا ما تعطلش. ياك ما عييتي بزاف؟ لا. عييتيش؟ الحمد لله. خصني نمشي دابا. كيفاش غتمشي؟ لا نمشي. لا لا لا. والله نمشي. خليك شوية معايا. ولا تعطلت. غتمشي من دابا؟ يا تمشي وغتسامح فيا بوحدي. والله ان شاء الله. Thank you. الله يهديكم. صافي صافي. ايوا دوزي خليها ترتاح. سالة خذي ديري قهوة تسخن. عرفتي يا بنتي القهوة بردانة. خالتي ما جاتش شي حد؟ لا بنتي. والولد شنو؟ يا راه باقي ناعس. ترتاح بنتي. ترتاح نوصلك للصلاة. كل ما جيت تاريت الدنيا عامرة برا. صبرني ولات كيتسراو مع رجالهم هذوك اللي عايشين. وعلى بنيتي العيشة كاينه غير في الزناقي، ولا نتوما وليدات اليوم كيعجبكم الزواق. ايوا والله يشتت شملهم كيف شتو شملنا. بكري العيالات كانوا كيبقاو في ديورهم ما يبانو شي للرجال. المراة في دارها مقابل وليداتها والراجل في شغلو. وهاد التخلاط راه ما غادي بينا الخير. بعدا كيحسب لك كيعيشوا احسن منا، راه والو. بكري قبل ما نشريو هاد الدار كنت ساكنة مع شي صبليون، وانا اللي شفت عيالاتهم كيف كيعيشوا. والله بنيتي لا عيشت المحنة. وشنو قلتي دابا؟ ولا بد عندك ما تمشي. ما كرهتش نجلس بحال خصني نمشي. لا يا ودي كون جلستي شي شوية. لا لا كيتسناوني في الدار. كيتسناوك. اش كيتسناك؟ هاد الشغل كامل عندك. كون جلستي دابا شوية. قطعوا الضوء. ها؟ قطعوا؟ انت كتشوف اش دايرين فينا هاد الناس وليدي. شي حلوة للدراري. الله يكثر خيرك. حتى كتزوق بحالتها وتخرج الزنقة بحال شي. كتكلمي معاها شوية لا؟ شبع رادها وليدي، خليها تخدم عليا وعلى وليداتها. لا مزيان حتى هذا كلام. ونلقى ليها رزقها، اش عندها ما دير في الزنقة؟ كون راه جالسة حدا وليداتها. الله يهديك وليدي، تدخل سوق راسك. انت اللي بغيتي تسكني معاها. شحال من خطره قلت لك اجي الوالدة اللي عندي للدار وما يخصك خير. يتليني ذاك النهار، انا راني في داري، اما في دارك. الله يهديك وليدي، لما خليني عليك. بغيتي نتكلم معاك بالمعقول. كتبغيها اكثر من ولادك. حتى هي كتبغيني اكثر من ولدي. عيشه ما عندها عليا لين، وانا ما عندي لمن نخليها. ياك ما نسيتي بلي وليداتها راهم وليداتي، وإلا خليتهم راه القدر غادي يتغير عليا. ياك تبعتيها وليدي، ما هي مرة ما هي جوج. اش شفتي عليها؟ ها؟ والو. والله يرضي عليك وليدي لما ديها في وليداتك وفي مراتك، وخلينا عليك في الثقة. والله يلعن الشيطان، حكيتيني. تفيق الجيران. الدراري ما بغاش يتزوج بيك. سكتي سكتي سكتي، اللي عطا الله عطاه. سكتي وانتي تفيقي وليداتك، سكتي سكتي. ملي درتيها علميني ما نوصلوش لهاد المصيبة كلها. كنت عارفة ماشي يتزوج بيا وحالي وبات وعادي. اش حماقيتي ولا كيفاش؟ وثاني نتزوج انا مازال صغير. مرا هجاله بثلاثة الدراري واللي في كرشها ما عرفتو واش ديالي ولا كي غادي ينفعك. خصنا بنيتي نطيحوه. تعرفي هذاك الغول تاعي لساق الخبر راه غادي يقتلنا. حنا وليات ربي سامح لينا، العيالات بلا راجل ما يديروا غير المصايب. علاش قلت لك خذي ولدي عليك؟ الحق عليه راه وليداتو. شنو نديرو شنو نديرو شنو نديرو؟ عايز صباح الحال شديتي الدراري ولا غادي نمشي نشوف لا كاين شي حد اللي يوريني اش ندير لهاد المصيبة. ياك عندك بنيتي يمشيو يسيقوا لينا الخبر الجيران. انا ناري يا ناري عندك. نوضي نوضي وليدك راه بدا يفيق، نوضي. خالتي اخذ خدي صبري واه صبري. ديري اللي تعقلي فيه شوية. جوج مشيت عند لاله مينا بنيت وقالت لي اش ندير ونزيد عند العطار بالملج. وهاني سالة واش قالت لك لا ناخذ جهد 5 ديال السودانيات على الريق شربيهم ولدي وراه بنادم كاع ما يصبر ويطيح. يا ربي تسمح لينا يا ربي. عايشه انت بحالك بحال اختي، وعمرني ما نسى الخير اللي عملتي فيا. شحال من مرات بغيت نقولها لك ولكن اختي كنخاف. دابا البارح دخل خارج على عقله وقال انت ما كتصلحش وانت مطيحه بالعارض ديال العائلة، وقال غادي يوصلك لدار القاضي حيت عارفك حامله وغادي يحيد لك العيال. انا مزوقه فيكم سطروني، انا مزوقه فيكم مزيان تبارك الله. اش دخلوا لاله فينا وبقيت صفاريه من الخوافه الاخرى. قرانكم اللي طيحوا العيالات حتى ولاو الرجال يديروا فيهم ما بغاو، ما غاديش ياكلنا. هذا اللي جبرتي ما تقول لي، وانا ما جيتش باش ندابز. انا ما عندي لاش، انا على كل حال جيت غير نعمل فيكم الخير. انا ما بغيتش نوصل معاه فين وصلت مع عايشه. ما حتاش تبرد غدايدك فيا. ايوا السلام عليكم. ربي لا انا ما غاديش ما غاديش الشيطان. اهلا اهلا مرحبا ونهار كبير هذا. ولا لا كيف دايرة؟ مرحبا عليك. انا لاباس. اخبار؟ الحمد لله. نبيلة لاباس لاله فاطمة على خير. الله يسلمك الله يبارك فيك. نزوج جلالكم بعدا وعاد نهضروا. لا بلاش. عيشه يا عيشه. انا ماشية. ايوا اش اخباركم؟ على خير. لاباس صحة لاباس. احنا كنعيشوا لاباس عليها. هاني مع الفقصه ومع الرده القلب غادي يطرطق. واش غتعمل؟ اش اخبارك يا لاله؟ قرب يخرج من الدار مسكين. عايشه لاباس عليها كيف حاب الله. حياني يا حبيبه حياني ليلة والصبر هذاك الشيء. هاي البطيه حنا هكداك توحشناك. الله يخليك. قياس الخير من هادي لهادي ما بقيت كاع كنجبر الوقت. الله اللي يحلم. ما عندي ما نسلكم اللي جيتو. عرفتي ملي سقط الخبار بهادشي اللي جرالك والله العظيم الا دارت بيا الدنيا. ما كنتش كنعرف الدار. نبيلة مسكينه هي اللي جابتني حتى لهنايا. واحد جارتي واعلى تماما اختي بحالي واعلى. ما فكا من غير واحد المحامي فلوسها بغا يزولها الحضانة دولاده. انا جبت لك العنوان هذا المحامي وعندي هنايا. غالي بزاف المحامي اختي. هو المحامي خصو بزاف الفلوس. وييه هو المحامي خصو النصيب هذه حاجة مفهومه. كلشي اللي كنت كنكسب بعتو بعد موت راجلي. بغيتك الله يرضي عليك والرياج ديالك. حنا راه ما كنعرفو والو الا فتنا برا الدار كنتلفو. هكداك حنا كاملين لاله كنبقاو جالسين غير في الدار. الا وقعت شي مصيبة ما كنعرفو كيف نعملو. خليك تصال مجرب لا تصال الطبيب. دوي عايشه بنيتي قدت فكي راسك يا خالتي. شكون اللي هزات الدار وهاد الولاد واخا ما كاينش الراجل؟ لو ميتين من باهم مش يزيدوش يعزيهم فمهم. دابا تشوفي هكا كنبغيك بنيتي عايشه. جميلة خذي بنيتي شوينج. خذي بنيتي. سي علي بلدي عيشه الخلطي. تفضلوا. عائشة الخلطي. سي علي بلدي. ما معكمش محامي؟ عندك 3 اولاد مع المرحوم محمد بلدي. وما مزوجاش. ما زوجتيش من بعد. وحاملة. حيث أنه ثبت عدم استقامة المدعى عليها، وطبقا لمقتضيات الفصل 98 من مدونة الأحوال الشخصية، باسم جلالة الملك حكمت المحكمة حضوريا وابتدائيا وعلنا، أولا بسقوط حق المدعى عليها عائشة الخلطي في حضانة أبنائها من الهالك محمد بلدي، ثانيا برد الأبناء إلى جدتهم أم الهالك لتقوم بحضانتهم وتحميل المدعى عليها الصائر. هذا هو. حيت انت ديال محمد الله يرحمه، الحضانة ديال الدراري كترجع لك انت. ياك دابا مو انت الدراري بحالي بحالكم وانت شقال. ايوا ديري عقلك. ايوا عفا بنتي، ايوا عفا مويمتي، ايوا عقلك، ايوا ايوا. الوالدة ديال الدار الله يهديك، ديال الدار ما كاين باس، ما كاين باس، ما كاين باس، الوالدة ديال الدار الله يهديك، ديال الدار. صافي صافي، شوف واش كاين شي وليد فيها الوالدة الله يهديك، فيها الدار، سير بحالك يا سيدي الله يهديك، تفرق منها. وانا الخاطر صافي لاله الله يهديك، فيها الدار، فيها الدار. هذه يا ولدي كتموت يا الحبابات، كتموت يا ولدي، عتقوني الزرعه يا كتموت. ويلي ويلي باش تحتفل. لا ما درتينيش وقلتي لي خليتي لي الكاميرا يا وليدي. نيتي فقتي شوية، الحمد لله الحمد لله. غير شفتي فيا انا غنمشي نشوف الدراري نوجد لك شي حاجة سخونة ونرجع. ها وارتاحي ومامتي. انتي يا الحبيبة شوية لاباس عليك؟ ضاقت بيا الدنيا، الحمد لله اللي جيتي. ما نجيش معلوم نجي. شتي مليكة الصاحبات اللي كانوا كيجيو عندي يساقوا الخبر كاع ما بقاو كيجيو، هذوك اللي كانوا كيهضروا عليهم بالعيب هما اللي جاو بحال نتينا. هي انا الحبيبة هادشي كامل في راسي، خاص الواحد يجرب اختي باش يفهم. اي والله النساء ديالنا كيقولوا كيخافوا من رجالهم، هما ماشي من رجالهم كيخافوا من الزمان، وكيظنوا بانوا لا بقاو محشين بين اربعة الحيوط عمرهم ما غادي يوصلوا من المشاكل. حتى النهار اللي كتجي شي مصيبة وكطيح عليهم عاد كيفهموا. عائشة عارفه دابا اش غدير براسك بعدا اختي؟ والله ما نعرف مليكة، كنت كيخصني نقلب على شي خديمه. نديرو واحد المسألة. علاش ما تجيش عندي للدار تجلس معايا تونسيني؟ كتر خيرك فيك. عايشة؟ نعم. صافي شفت خالتي والدراري. عاود لي اختي دغيا، عاود لي. هذيك ايام ما نعست مالك. ولادك لاباس عليهم بعدا؟ لاباس، كبيرين كانوا في المدرسة والصغير بقى ود الفرحة قال ها هي تقولي كان علم من جيتي. هيك. وخالتك اش كنتي تقول؟ اتفقت معاها باش مرة مرة نشوف الدراري. ايوا. ونحط تخبيعة وهي تبقى في الدار وانا نخدم ونصيفط لها الفلوس. ما بغياش ولادي يمشيو عند لوسي، ما باغياش. بقى نفتش على شي ناس محتاجين في الخدامة، كنخلص لا كرا لا ماكله. ايوا. ملي نقبض من الفلوس نعطيها لخالتي. تفرقنا بالبكا. شوف انا غنقلب لك على شي خدمة بلا زربه، انت دابا مازال عيانه خصك ترتاح، فهمتي؟ خيرك مليكة ما نساه، الله يكون في عوانك وفي عوان راجلك. امين يا اختي. عايشة دخليك نقي واحد 3 ديال البصلات، واحد الراس ديال الثومة، شوية ديال القزبر، ومنين تقادي دخل للدار صوبها. فاطمة ما تصوبش عليك الفلفلات تما في الأرض، عاملة فوق الطبلة. يا سيدي؟ بغيت نتكلم معاك. شنو بغيتي يا سيدي؟ بغيت نقول لك زعما غير اذا كنتي سالة معايا. لا لا سيدي، لا لا لا، خرج يا سيدي، خرج. وليدي عيط لمراتك تجي تفطر. راهي ما جا، راهي مشغولة مع الولد دابا. عايشة سير بينا خلاص. بنيتي مالك صبحتي اليوم لابسه حوايجك؟ شنو عندك؟ غنمشي نحفظ مع واحد البنت ماما. تشغل الدار فوقاش ماشي تتعلمها؟ الامتحانات كيهموني كثار. امتحانات هما اللي ماشي نفعوك مع حباب راجلك وقرايه وهادشي. وماما ماشي غدا غنجوز. اسمع الكلام اللي كتقول لك يماك ودخل الكوزينة اذا ما بغيتيش تكون ضحكه لسيادك. كوزينه؟ سكت هاد البلاده. شنو كتواجب عليا سير؟ فاطمة؟ نعم. فين عايشة؟ راه في البيت. مالها؟ عايشة؟ ياك لاباس؟ والو لالا بغيت نشوفك. مالك؟ والو. عملوا لك شي حاجة؟ لا لا حاجة. خليك معنا هاد النهار. الله يكثر خيرك لالا بالحق. باش نقلب على الخدمة. وعلى خاطرك اللي حبيتي. عوني بيعوني ودللوا بيا في السوق الكبير، أنا ما يشريني غير محمد مشدود لا حرير، ما نحصل ما ندري. لا غير نهار صافي يلا لا. لا تمشي معنا اختي. صبين ولا تجفيف؟ خلينا من الصبين والتجفيف، لا تمشي معنا. شوف اسيدي بغيتي تصبين لا تمشي وتطلع. ما تحدينيش. لا وكان تفرق من ياسين. يا الدلالة أنا ما يشريني غير محمد زين الحالة، يا راسي يا راسي يا مدوختي في الناعورة، أنا ما يشريني غير محمد زين الصورة. هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، إن كانت ناطحة واحدة فإذا هم جميع ينظرون. فاليوم ما تظلم نفس شيئا وما تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ومهما يشتهون تمام أو من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون، أنا مع يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. وما أضللنا بكم جنة كثيرة أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم خير كاين على خير، لا عندك هنا مدفون رجل سبيل الله يتوفانا مسلمين. وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ودفنا عنده يا بنتي غزالة هنايا على منظر وبحار وخضورة، ترى روحي سبيل الله. إلا قلت الله ما بقى ذنب عليا ودرت خويا وشقيقي وعزيز عليا وسيدي، أو في حافة بغاي لوحني أو في حافة بغاي لوحني، وكلت عليه ربي وعالم الخفية واسي. الله الله يا الله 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 يا الله، لا قلت الله ما بقى ذنب عليا واسي، أي لا قلت الله ما بقى ذنب عليا. يا السيرة اللايم لا تلوم، السيرة اللايم لا تلوم، وقصر عيبك حتى نعطيك وصية واسي، أو قصر عيبك حتى نعطيك وصية واسي. الله الله يا الله الله الله.